عليكم. السلام عليكم خالتو. مرحبا بنتي. خالتو، بغيت نعاود لك شي حاجه. أييه. بغيتك تنصحيني. انا كنعرف واحد السيد دابا عام ونص. مالكي كطليمطي؟ مالكي كطليمطي؟ فرحانه، عرفتو عام. كملي يا ويلي، فرحان داك كنعرف الراجل عام ونص. كملي طفرة زعما. انا نكمل. كملي. وهي والله انا مطفرة نيت. المهم، كنعرف واحد السيد عام، نقولوا حنا عام الاول كنت خدامه في المدينة فين كاين هو، فين ساكن. حتى هو خدام في ديك المدينه. كنت خدامه تما، تعارفنا، كانت العلاقة زوينه، كنا على اساس غادي نتزوجوا. في الاول كنت زعما عارفه مزوج، ولكن عنده مشاكل مع مرته، 3 سنين ما مشاش، ما شافهم، ما حتى شي حاجه، وعنده وليدات. ماشي مشكل، حتى هنا حنا مزيانين. السيد ما فاهمش مع المراة، غادي يطلق، OK. الله يعطيك مصيبه، شحال من راجل كيبغي يرجع لمرته. بلاتي عافاك، بلاتي عافاك، بلاتي عافاك. السيد ما كانش متفاهم مع المراة، ناوي يطلق، وكان خليتيها بينه وبينها ما عمرو غيطلقها. ناري يا اختي. لا لا، كان غادي يطلق. انا لا، ما نطلقش. كتسمى مشيتي مع الراجل مجوج. انا لا، خليتي يقنعو يشبع راسو. امالكم وليتو غندلولاش كطيرو؟ OK، قولي اللي بغيت اخالتي. خليني خصني نبرد غدايدي، شغلي هذاك، شغلي هذاك. خصني نيت نسمع هاد الهضرة. ديما انا كنبغي نطلع معاك وما لا، طلعي شغلك هذاك اختي بلا ما تقولي لي. خليني اختي نعطيهم لك. كان ناوي اختي خالتي يطلقها. خليني نهضر اختي. كان ناوي خالتي يطلقها. لا اختي، غير خرجي سوقهم. كانوا ناويين اختي يرجعوا. مالكم اختي؟ واش ما بقى كيدير فيكم حتى شي واحد؟ مالكم اختي وليتو عاد غادي يرجع معاها، هو 3 سنين ما كيهضرش معاها. ما شغلكش. يرجع معاها. ما شغلكش، كتبقى مرته، بغيتي ولا كرهتي. ماشي مشكل، انا من غير سؤال، واش ما بقاوش، غير سؤال، غير سؤال، واش ما بقاش كيدوها فيكم العزريين؟ مالكم وليتو كتمشيو عند الرجالة مجوجين؟ مالكم وليتو كتمشيو عند الرجالة مجوجين؟ اقسم بالله كون كنتي حدايا تنجيفك. علاش كتمشيو مع الرجالة مجوجين؟ علاش؟ انا بعدا خالتو انا راني مطلقه. شغلك هذاك، انت راه مطلقه وراه باقي مجوج. غا طلقتي بقى دابا وليتو وحده كضرب وحده. خالتي، انا عرفتو في ظرف شهر طلق، صافي. جاب في الاول جاب موافقه. حيت عرفتي معاه هو مجوج، حيت عرفتي معاه هو مجوج. قالت لك خالتي خصك تعرفيني انا مطلقه، زعما دابا اللي مطلقه خصها تطلق وحده اخرى. لا، ماشي هكاك، لا لا لا، لا، حشومه. شوف، انا بالعكس، انا في الاول كنت موافقة على زعما نكون المراة الثانيه، ماشي مشكل، حيت هما déjà ما مفاهمينش. هي كتربي الاولاد، عندها الدار ديالها دايرها ليها في مدينة اخرى، دبر راسها، ماشي مشكل. من موراها فاش انا الخدمة ديالي ما وافقاتش على الموافقة ديال الزواج، هو طلق. نكمل؟ راه كتكمل. لا، لان شوفي شوفي، نقول لك واحد الكلمه، انا راه كتخرجيني على طوعي. انا عارفاك نتوما اللي كترميو السبوع على كمال الباشا. انا ما باغا لا سبعك لا والو. شوفي نقول لك. لا لا، من بعد انا كمال باشا وزيف حياتي كاع ما عندي معاه. انا عندي مع خالته الدريسيه بوحدها فضل الله كامل. زيف حياتي ما عنديش معاه. شو التناقض كي داير؟ انا عندي مع خالته الدريسيه فضل الله. زعما هذاك كمال باشا اللي كيقول زيف حياتي، انا ما عنديش معاه، حيت هذه النويطه الوحيدة اللي ما تنحملش فيه. زيف حياتي راه كبرات بها امو واختو. المهم ما علينا، حنا ما بغيناش نعايروها وين حشوم. وانا ما عنديش اختي معاك. انا ما كنحملش اختي دوك الطيارات، سمحي لي ومع احتراماتي. انا ماشي طيارة خالتو. لا طيارة لا طياره، طلقتي المراة مع راجلها طياره. وانا كنت ولا نجي المراة الثانية. لا لا لا، مساليه قبك، مساليه قبك. دابا في التليفون يقول لك ماشي انا السبب اللي طلقت. ندوزو لك في التليفون وراه شوفي نقول لك واحد الحاجه، راه غير بضاد جديد. انا ندوزو لك في التليفون يقول لك ماشي انا السبب، وراه تالف دابا على ولادو وعلى مرته. راه عام ونص، راه عام ونص. وها راه بضاد باقي جديد، عام ونص، راه بضاد باقي جديد. سيري بعدين ملي كطلقوا. جاب الموافقة ديال الزواج، الخدمة انا ما وافقتش لي على ديك الموافقه. فكر باللي ما خصناش حنا نتفارقوا، قال لي انا غادي صافي غادي نبدا الاجراءات ديال الطلاق. انا بحال فاش جيت انا في طريقه هو تشجع على الطلاق، صافي ما عرفتش واش كان غادي يطلق. كتشجعي على الطلاق، كتشجعي على الطلاق. ورا انت قلتيها، جيت انا لا لا، جيت انا في طريقه تشجع على الطلاق. كتلصقوا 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 بحال اللحمة ديال الراس، الجلدة ديال لحم الراس، كتلصقوا في الرجالة مجوجين. خليني نكمل. لا اختي، اش تكملي؟ ما حملتك ما قبلتك بعدا، وما تشوفيش فيا ما نشوف فيك. قالت لك جيت انا في طريقه تشجع على الطلاق. شلا عليا شجعتيه، شجعتيه. شحال من مرا مسكينه كتطلق، شحال من مرا مسكينه خرجت عليها مرا. ناري يا اختي على كدا عندكم. بلا بيا كان غادي يطلق. وغير كوني ما تكونيش انت باش نحسبوك بطاله. حتى انا ما كايناش. المشكل انا طالعه راك وما كنتش انا حسن. بردي ليا قلبي، شنو طرا لك؟ بردي ليا قلبي. انا غنبرد لك قلبك مزيان فيا. دابا بغيت نبرد، بغيت نتشفى اختي. انا اول مرة في حياتي باغا نتشفى. ناري وكتفرج لك راه عام ونص. لا ما تفرجي فيا اختي، انا ما تفرجي فيا ما نتفرج فيك. الا ما كتعلميش ولا ما تاخذي رجال العيالات وما حملتها ما قبلتها نشوف فيها. وغير هضري هضري، فرحيني فرحيني غير فرحيني. حنا رجال متزوجين كذا، وحتى انا ما كانش كيعجبني الحال. اي راه بصح. برافو. ولكن واحد السيد هو باغي يطلق، انا جيت في طريقه. لا نخرج. اي ما خصنيش نكون. ثقي بيا ونهز لك المصحف نضربو على كتافي. نخرج الطريق، نخرج الطريق انا، اي وحده الا انا. عندك يصحابك انا ما جانيش الراجل مجوج ومرتو كيتريا وصغر مني، ما نوصلش ليها حتى في الرجلين، رجليها حمر هكا كيديروا. اقسم بالله جاني راجل مجوج ومرتو نولدها انا، والله تا نولدها. راه ملي كيخرج لهم المخ كيخرج ليهم، والله ما نديرها. شتي انا ديما كنقول لكم الدريات ناخذوا صغر مني وما ناخذوش مجوج وما نفركتش الفاميلات، غير خرجي انت الطريق. انا بالعكس ما فاتكتهمش، انا قلت ليه هذيك السيدة عطيها حقوق ديالها، عطيها دارها، خليها مع وليداتها قريبه ليك. نتوما دابا وليتو كتقولوا الراجل عطية الحقوق وعطيها دارها وعطيها ولادها. كملي فرحيني فيك، شنو دار لك حبيبه؟ شنو دار لك؟ واش شنو دار لي؟ انا نكمل. كملي بقيتي فيا. المهم بقينا على علاقة، مشى لدارنا، تعرف على بابا، المهم هضروا هادشي صافي. ديك الساعة طلق، عاد قدر باش انه تخرج ليه الطلاق، داروا الطلاق اتفاقي هو وياها حتى زعما خرج ليه الطلاق. وهذا مشى عند بابا تعرف عليه، هذا في العام الاول. دابا 6 شهور هي اللي غنعاود لك شنو وقع فيها، وهي بغيت النصيحة ديالك فيها. اما العام انا نعاود لك باختصار شنو وقع فيها. تعرف على بابا، تعرف على دارها، كلهم كيعرفوا. المهم ما عليناش، كانت العلاقة زوينة في الاول. انا تحولت من المدينة اللي انا فيها اللي هو فيها زعما، جيت لمدينة اخرى، جا معايا. المهم كان كيجي كيطلع ليا كل مرة في هذيك المدينة، كنشوفو كنتلاقى congé كنخرجوا بجوج. ما عليناش بالمراهه في هاد 6 شهور هادي الاخرى العلاقة خسرات صافي، ما بقاش كما كان، تبدل بزاف، ولا فهمتي، ولات العلاقة باردة بزاف، ولا عصبي، ولا تيهز يديه بزاف د الحوايج ولاو في العلاقة. وانا déjà كنت كنعاود ليه اللي الطلاق الاول ديالي كان على هاد الشيء. صافي العلاقة بردات، فهمتي. فين ما كنقول ليه ويلاه نقادو من الوراق ديالنا وديك الشيء، فهمتي، كتخرج شي حاجة. حكا الصيف غادي ندي الدراري يسافروا، مورا الصيف العيد. علاش انت ملي مشى عند باك، علاش انت ملي مشى عند باك ما تزوجتوش، ما درتوش كاغيط؟ ما درناش l'acte. لا على دابا هادشي اللي كتعاودي ليا انت كله غير في الحرام، غير في الحرام. كملي. ما خلات الاخرى في الحلال، ما حللات راسها، طلقات الاخرى وقردات هي في الحرام. كملي. دابا هذا هو المشكل. شنو السؤال؟ السؤال شنو بان لك زعما، شنو خصني ندير؟ انا سمعت اختي اللي قالوا لي عليه، قالوا لي راه كيرجع لمرتو، قال لك حامق على مرتو، قال لك ذاك النهار خرج ولدو قال له عافاك دولي مع ماماك رانا ندمت، راه غير داتني وحده، قال له تلفاتني في الحرام راه باغي يرجع، قال لك باغي يرجع لمرتو. هادشي اللي قالوا لي انا. ما نعرفش، قدر ممكن. لا راه شبع، حيت الحرام يعني ما كيدومش. انا اللي سمعت قال لك اختي باغي يرجع مرتو، قال لك ما باغيش هو معاك الحلال. قول لي اشنو كدير. السلام عليكم خالتي الدريسيه، بخير. يعطيك مصيبة، ما تقولي لا خالتي لا والو، فين ولادك ومرتك مسكين؟ عطية كيما عطيتيني حتى انا. لا تا هو نعطيه، علاش؟ واخا خالتي الدريسيه، عرفتي شنو؟ هادشي كامل دارتو هي. مسكين. كتهضر مع الرجال كاملين، ما تهضريش مع هذا. عبرات عليك، عبرات عليك، حيت خليتي لالة العيالات وتبعتي هذه خرجت عليك. اسمع، كتهضر مع الرجال كاملين ياك. ما تمشيش تجلس هنا، كتمشي تجلس معاها، كتمشي عريانه، خصها تمشي عريانه. ولكن راه كانت عندك المغطيه، كانت عندك المغطيه، علاش كركبتيها مع الطريق؟ الاولى دايرة الخمار. ما صير الاولى دايرة الخمار راه خاصك تجلسي. الله يعطيك مصيبة، ودايره الخمار، ودايره الخمار، علاش سمحتي فيها؟ سمعي نهضر معاك، كتولي للطريق ديالي، علاش انا واقف صاحبي بغيت ندير والو، ولات للطريق ديالك كتعيط لي كندير معاك باش تعيط. لا انت انا باقيني من هذيك باينة سايبه. انا غلطت انا غلطت. وغلطتي، رجع لمرتك، ورجع لمرتك وولادك، ورجع لمرتك وولادك. كنتي واخد مختمره. كنتي واخد المراة بالخمار ديالها، بنت دارهم مسكينه ظلمتيها على من عارها، على من عارها، على من عارها، على من عارها. ما ندمتيش على مرتك ليلة العيالات؟ ما ندمتيش على مرتك ليلة العيالات بالخمار ديالها؟ كتمشيو في الاخر كتمشيو مع الزنقاويات، مع احتراماتي كنهضر عامة، كتمشيو مع الزنقاويه خالتي دريسيه ياك. ايوا اختي راه ساكنة معاه في الحرام وشتتي له محالو، ما بقاش فيك. انا عام وانا تنقول ليه خالتي الدريسيه، خالتي الدريسيه، تناخذ النصائح. واش من نصائح خديتي مني؟ انا قلت لك اختي سرقي، انا اش من نصيحة عطيتك؟ انا قلت لك اختي سرقي الراجل مرته. لا لا انت ما عندكش علاقة. ايوا اختي انا النصائح، وكان كنتي بنتي. خالتي الدريسيه دابا اسمعي دابا خالتي انا غلطت ياك، غلطت غلطه خايبة بزاف. شنو هي الغلطة؟ بس ما غنقدرش. دابا انت من جهة تفاهمنا، قلنا صافي شنو هضرنا معاك، انت شوف الشريفة هذوك الناس اللي كنتي كتعرفي وكذا ضربي قلتي صافي غنسالي معاك كل شيء في خطره. يلا كنتناقش معاها. لا لا شوفي بنتي، بنتي الغزالة، بنتي الغزالة شاطي مع الرجال عادي، راه كانت عنده مختمره بالخمار وسمح فيها باش يمشي معاك. شوفي يا بنيتي، بنتي هضري مع الرجال راه عادي، كانت عنده المراة بالخمار ديالها. لا لا خليها تهضر مع الرجال، هضري معاهم كاملين اللي هو منهم، ياك انت ما محر ياك. لا وانت في الحرام، الحرام هضري معاهم حلال عليك يدي. لا الحرام غير مع دابا الحرام عليه هو حلال وجهه اخرى حرام. ها ايوا اذا خلطي صافي، غير خلطي، اعطي لباباه خليه باش يخرجوا فيه ذنوب الاخرى، خارجين فيه ذنوب الاخرى، خارجين فيه ذنوب الاخرى. هو خرجوا فيك الذنوب، تلات بيك يا المسخوط، تلات بيك يا المسخوط، تلات بيك. كيضحك هو. دعاوي ديال الاولى اللي خرجوا فيك، دعاوي ديال الاولى خرجوا فيه. سيري شاطيلو مع سيادو، شاطيلو مع سيادو، اقسم بالله. دابا شنو بان لك اخالتي تنهضر معاك؟ لا شاطي مع الرجال عادي عادي، غير شاطي مع الرجال. راه كان مع الخمار راه الذنوب هو. خالتي دابا ماشي نقول لك انا شي حاجة وتشديني فيها صافي. خليه هو شاطي على خاطرك، شاطي شاطي بنتي، شاطي شاطي حلال عليك، شاطي شاطي خرجي له. بغينا حل، بغينا حل. شاطي. وانا راني ديال راسي. لا انت ديال راسك، غير شاطي يا بنتي، غير شاطي شاطي حلال عليك اللي حلال عليك. هذوك راه الذنوب. لا غادي يقبل عليك الطريق ديالك ولا غادي يقبل عليك. ها؟ قلت لها الطريق ديالك هو اللي غادي يقبل عليك. وانت شنو اللي غيقبل عليك؟ انت يا على خير يا مكوليتي رعوالي. يقبل عليك؟ اسمع، شكون اللي يقبل عليك انت؟ ولا شكون اللي يقبل عليك انت؟ السادس. انت يا على خير، على خير ايام كوليتي رعواني، كتشاطي لك مع الرجال قدامك، عبرات عليك، كانت عنده ليلة العيالات خارجه فيهم الحلفه كاملين، كلشي قال لك عافاك عاودي لينا. غنبكي وصافي خالتي، فهمتي يعني. الله يرحم لك الوالدين ما عاودي ليهم. واخا المهم ما تشوفيش فيا باش تخشعي، ما تشوفيش فيا باش تخشعي. المهم البنات، اول حاجة نوصيكم، اول حاجة ملي غتكون يعني اللي جاية هنايا للخارج دير اول حاجة يا اما الدبلوم ديالها ديال اللغة، وما تضمنش بانه داكشي اللي كيقول لها الراجل في المغرب راه ماشي كلشي 100% صحيح. ما عندنا. انا واحد البنت جابني من العروبية من المغرب، جيت هنايا لبلجيك، دوزت مع الراجل 4 شهور. شحال كانت عنده هو وشحال كانت عندك انت؟ انا كانت عندي ديك المهم طالعه 26 وهو كانت عنده 42. صافي الزواج كيطرا زواج تقليدي 100%. انا ماشي انا جبتو على قبل الخارج ولا حيت كنت طامعه في الوراق، ولكن هو مشى. المهم كي صرات الزويجة ديالي صرات 100% تقليدية. كيفاش؟ انه خوه مشى عند راجل اختي، قال ليه راه فراسي بانه مراتك عندها شي اختها واش تزوج. قال لي راجل اختي واخا انا غنصوني للوالد ديالها وغنشوف. انا صوني راجل اختي الوالد ديالي، قال ليه عافاك باغا نعرف واحد الحاجة، واش بنتك باغا تزوج؟ ديك الساعة بابا اللي عندي قال لي دابا انت واش باغا تزوجي ولا شنو؟ قلت له يعني حيت ما نقدرش نقول ليه لا، كنت ديما كنقول لا، كيقولوا لك واش مصاحبه واش هادي واش هادي واش هادي. صافي انايا داك صافي قلت لهم OK. قالوا لي صافي غيروح غيجي غيشوف، وهي هذيك هي داكشي اللي صرا. هبط للمغرب، جا شافني 15/6 2023. في ضرب عليا vite fait. انا كنصح بانه بنادم خاصو ضروري يتعرف على الواحد ضروري، حيتاش انا تعرفت عليه في 15، جا خطبني نهار 20، نهار 20 دار، اسمحوا لي، دار لي الله، نهار 25 درنا الخطبة على قبل باش زعما les preuves ديال الخارج. صافي جا هنايا للخارج. انا ما كنتش عارفه عليه حتى شي حاجة، ما كانش بيني وبينه contact، كان كيصوني ليا مرة في النهار. صافي كنت كنقول والديا كيقولوا لي لا ماشي مشكل، لا عادي، لا هادي، لا راه مشغول، راه كيجمع لك الاخر هكا هكا الى اخره. صافي هو هذاك، صافي تالينا من المغرب جيت هنايا للخارج. انا في الاول انا ما دخلتش عليا في المغرب، انا مازال بنت، ما دخلش عليا في المغرب، حيتاش هنايا في المغرب يعني في الريف الا ما درتيش العرس ما كتمشيش لدار راجلك، كتبقاي في دار باك، تمشي عندهم دارو نيشان. صافي جيت هنايا للخارج. في الاول كان قال لي لا تندوزو شوية د الوقت ومهم وندوز داكشي. التالي اكتشفت السيد انه عنده مشكل جنسي، هذه اول حاجة. ثاني حاجة كان كيسد عليا بالساروت الباب. ثالث حاجة داير ليا كاميرا في الدار. رابع حاجة كان كيضربني. خامس حاجة ما دارش ليا la carte ديال التليفون. صافي كان كيعذبني جميع انواع التعذيب، مدوز عليا الجحيم. اسمحوا لي. المهم كما قلت لكم ما كنتش عندي la carte ديال التليفون، ما كنتش كنهضر مع دارنا. جا واحد النهار بانني خاصني نطلب la carte d'identité ديالي، ما بغاش يديني. المهم من غير انا ما ندخلش في les détails بزاف، ديال انه حاشاكم كنت كنجمع الماء ديال لافابور ديال الغسيل ديال الماعن، كان حاشاكم كان المهم كنديرهم في الطواليت الى اخره. صافي جات نهار ديال la carte d'identité ما بغاش يديني la commune. انا ما كنتش قارية، ما عارفه والو. المهم درت بزز، قلت له انا غنمشي بلا يعني بزز منك. استغفروا، سمحي لي غنشد. ربي ما عاونوها اللي كيعرف الكرا، راه واحد الحالة مسكينه راه كتبقى فيا والله. المهم درت معاه بزاف باش انني نمشي la commune. مشيت la commune لقيت la carte ديالي رجع. قالوا لي انت تجيب ديها، قلت لهم المهم عطاهم هو la date باش انا ما كنتش قارية، باش نقول لهم بانه القراية هي بزاف، لانه شي واحد يجي من الخارج ضروري خصكم ديروا سند، يعني ضروري خصكم ديروا شي حاجة، ضروري ديروا شي حاجة تجيبكم، يعني بحال القراية والفلوس. انا ما كانش كيعطيني الفلوس. صافي داك النهار هو قال لي شوفي بنت الناس، انا ما غاديش ترجعي معايا لديك الدار، كنقلبي على راسي. وانا دوزت معاه غير 4 شهور وما عرفت حتى شي واحد، ما عنديش عائلة هنايا، ما عندي حتى شي واحد. طلع على البوليس، جاب لي البوليس، هزوني البوليس من داري، داوني لل centre. دوزت 5 شهور، 5 شهور لا ورقة لا جوج. صونع على والديا قال لهم راها ماشي بنت. صوروا واحد، تصوروا. واحد ما عمرو قاسك في حياتك ويعيط لوالديك روافه في العروبية الريف ويقول لهم بنتكم ماشي بنت وراه هربات مع شي واحد. تخيلوا معايا نتوما حده الموقف. الو بنتكم راه ماشي بنت وراه هربات مع شي واحد، قالت لكم انا في ال centro، هو اللي عيط لي على البوليس. كملي يا بنتي. oui، مشى ليا الصوت. مشى لها الصوت بالفقصه، بلا ما نقولش لك والديها والفقصه وشنو مجموع عليها. و اهم حاجة انه والديا دابا تقريبا عام و4 شهور لا والدين لا والو، وحدي وبنت ولي كل شيء. اسمحي لي ما سمحي لي يا بنتي، والله حطيتك في هذا الموقف، والله سمحي لي. ماشي مشكل، ماشي مشكل، ولكن على كنت دير. اسمحي لي ما خذي راحتك سنفوره بنتي، خذي راحتك. سمحي لي يا بنتي حطيتك في هذا الموقف. عيط لهم قال لهم بنتكم هربت مع شي واحد وراه لقيتها ماشي بنت. قالت لكم عمرو قاسني، ومشات للطبيب ودارت certificat بان تقولوا لي certificat، انا كنقول لها certificat ولا certificat، دارت certificat بانها ازبه وباقا بنت. الدكتور كيقول لها باقا بنت وهي باقا بنت مسكينه. قال لهم راه لقيتها ماشي بنت وراه هربت مع شي واحد. قالت لكم ما نقولش لك والديا، قالت لك ما لاق ليا نرجع للريف غيقتلوني والديا، ما لاق ليا نعطي الوراق نوري، ما لاق ليا حتى شي حاجة، وراقيه حابسين. عندها واحد المشاكل ما نقولش ليكم، وهكاك مسكينه كلها حيوية، حقرها بزاف، حقرها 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 بزاف. بقات فيا والله، بقات فيا، مرضات مشى لها الصوت، مرضات. عاودت لي واحد النهار عرفتي، بقيت كنبكي الليل كامل مسكينه.